السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة اخترنا لك. النهاردة هحكي لكم قصة سيدة جزائرية، قصة تقشعر لها الأبدان وتدمع لها العيون. ما حدث لتلك السيدة شيء سبحان الله لا يصدق، ولكن رحمة ربنا سبحانه وتعالى ودعائها إليه. تعالوا نشوف القصة. كانت هناك سيدة مسنة من دولة الجزائر، وكانت على مدار أعوام حاولت هذه السيدة تجميع كل ما تملك من نقود، وأخذت تدخرها حتى تلبي فرض الله الخامس، وهو حج البيت الحرام وزيارة الكعبة المشرفة. وبعد أن تمكنت من تجميع ثمن الحج الذي دام لعدة سنوات، تمكنت أخيرا أن تحجز تأشيرة وتذكرة طيران على الخطوط الجوية الجزائرية لتؤدي فريضة الحج. وفي اليوم الذي انتظرته لأعوام، ازدحام المرور يجعلها تتأخر على ميعاد الطائرة. انهارت عندما علمت أن الطائرة قد أقلعت بدونها، وأخذت تصرخ وتبكي بشكل هستيري وتدعو الله. وفي الوقت التي كانت تبكي فيه هبت عاصفة غير متوقعة، والعاملين بالمطار الذين انشق قلبهم بسبب بكاء هذه السيدة ركضوا إليها ليزفوا لها البشرى بأن طائرتها عادت بسبب هذه العاصفة ويمكنها أن تصعد إلى الطائرة. وما أن صعدت إلى الطائرة حتى هدأت الأجواء مرة أخرى، وأجزم العاملين وخبراء الأرصاد أنهم كانوا بكابوس وانتهى فجأة. وفي الواقع أن تلك السيدة صدقت الله فصدقها، ودعت الله وهي موقنة بالإجابة فتقبل دعائها وبكائها. فهطل المطر واشتدت الريح وأضاء البرق ظلمة السماء حتى تستطيع هذه السيدة أن تصعد إلى الطائرة. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام وزيارة الكعبة المشرفة، اللهم آمين. وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم.